بنات حبيت نوريكم مشترياتي اللي شريتهم لميمي من عند بيبي امير. شوفوا لي البنات هاد l'ensemble style 3 pièces، شوفوا شحال شباب ب le pantalon ديالو تاع شغل تقدروا هكا شغل مشابين و même temps تاع tous les jours يقراو بيهم، بزاف شابين هادوما. شوفوا كيفاش يجي مصوف من الداخل، شوفوا la veste ب le bas تاعها. شوفوا لي شحال عجبني هدايا، شوفوا مع pattes d'éléphant من التحت. ودوك نزيد نوري لكم هادوما برك هكا حطيتهم هكا، قلت الله غير نوريهم لكم. وري وري وري، شوف شتي شتي ماما، واو شحال جاها شباب. شوفوا البنات جاها كبير شوية mais تساعدني مش لها. شوفوا شحال جاها شباب. لي هذا اللي جات به لبساتو من le magasin، لبست لها هذا. نوضي ميمي، شوفوا يقدر تقول بيجاما، تقدر تقولي نوضي دقيقة حبيبي. Pardon pardon. شوفوا شحال شباب ستيتش، وهذه la doudoune شوفوا شحال شابه. شوفوا لي زدتها لها من الفوق، نحيها ماما نحيها، تشوفي باش يشوفوا bien jogging تاعك شحال شباب. شوفوا البنات عندهم garçon et fille بزاف هايل المقطن تاع هذا الوقت. شوف قطيفة كي شغل عجبك.